النهاردة معانا سينامون كيك أو كيكة القرفة، مناسبة جدا لفصل الشتاء. حاجة كده تدفيكوا في البرد، وجنبها كوباية قرفة، جنبها كوباية شاي، أي حاجة من الحاجات دي. هنعمل سلسلة حلقات عن مشروبات شتوية وبعض الأصناف الشتوية برضو، كيكات، كوكيز، حاجات كتير. يلا نبتدي نشوف مقادير كيكتنا النهاردة. نص كوباية زبدة بدرجة حرارة المطبخ، و5 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، نص معلقة فانيليا، كوباية سكر، 3 كوب دقيق، معلقة كبيرة بيكنج باودر، كوباية حليب بدرجة حرارة المطبخ، ربع كوب كريمة لباني أو حليب، أقل من ربع معلقة ملح، ونص معلقة كبيرة بيكنج صودا. أهم حاجة في الطريقة النهاردة لازم ناخد بالنا من كل الخطوات، عشان طريقة خبز الكيكة دي مختلفة شوية عن بقية الكيكات. يلا نبتدي الطريقة مع بعض. حطينا البيض والفانيليا والسكر وهنخفقهم كويس جدا بالمضرب لغاية ما يصبح القوام كثيف أو كريمي يعني تقيل شوية ولونه فاتح. زي ما احنا شايفين ده القوام اللي احنا المفروض نوصله، كثيف ولونه فاتح. دلوقتي هضيف اقل من ربع معلقة ملح، وهضيف الزبدة. انا هنا بقول لكم ان المفروض نضيف البيكنج باودر على الدقيق والبيكنج صودا وننخلهم كويس جدا ونحطهم على جنب، عشان بعد ما نخلص خليط الزبدة مع بقية المكونات هنبتدي ننزل بالدقيق شوية بشوية بالتبادل مع اللبن. احنا اهو بننزل على الخليط اللي اتكون دقيق واقلب، وبعدين هضيف شوية حليب او ان هو اللبن واقلب بالتبادل مع بعض. يعني مش هحط اللبن كله مرة واحدة ومش هحط الدقيق كله مرة واحدة، لغاية اما يخلص خليط الدقيق عندي والحليب يخلص. قبل ما نشتغل في الكيكة لازم نكون مجهزين الفرن فاتحينه على درجة حرارة 180. نخلي بالنا ان النهاردة الشغل في الكيك هيعتمد على الفرن في الاول خالص، وبعد كده هطفي الفرن وهعتمد على الشواية. نشوف مع بعض الطريقة ازاي. شكل الخليط بتاع الكيك بعد ما خلصت الدقيق مع الحليب، وضفت معاه ربع كوب الكريمة اللباني اللي انا قلتلكوا عليه في الاول. اللي شايف ان هو مش محتاج الكريمة اللباني يستعيض عنها بحليب. انا طبعا ضفت الكريمة اللباني لان انتوا لو لاحظتوا في مكونات الكيكة من الاول المفروض ان كنت استخدم كوب مادة دهنية او كوب زبدة، لكن انا استخدمت نص كوب زبدة بس، وانا عارفة ان انا هستخدم الكريمة اللباني فهي فيها دسم مكان الزبدة. دي الصينية اللي انا هعمل فيها دلوقتي. حطيت فيها مادة دهنية، رشتها مادة دهنية. طبعا انت لو عندك صينية عادية ممكن ترشيها مادة دهنية وتحطي فيها ورقة زبدة وتغلفيها 100 جنيه بورقة زبدة برضو يكون ارتفاعها عالي، عشان لو الكيكة انتفخت معاكي. دلوقتي هنبتدي ناخد بأي حاجة، يعني مثلا كوب معياري او المغرفة زي دي كده، وابتدي اوزع بيها الكيكة على الصينية كلها. بس لازم المعيار يبقى ثابت في كل طبقة هعملها. انا هنا هاخد كبشتين وهبتدي اوزعهم في الصينية زي ما انتوا شايفين كده. ده كده شكلها بعد ما فردت اول طبقة. هدخلها الفرن زي ما انتوا شايفين كده على الرف اللي في النص، ده يعتبر في النص، وقعدت في الفرن حوالي 7 دقايق. بعد كده هطفي الفرن وهنشغل الشواية. ده الخليط اللي هنحشي بيه، ده عبارة عن نص كوباية سكر بني ومعلقتين كبار قرفة. حابة تحطي معاه مكسرات مجروشة او حاجة زي ما تحبي. انا هنا بعد ما طلعت اول طبقة من الفرن اهي هبتدي ارش عليها شوية من السكر والقرفة زي ما احنا شايفين، بحيث تغطي الطبقة الاولانية كلها.
طبعا لسوى الكيكة لازم نختبر الكيكة انها استوت بالخلة، بتحطيها فيها هتلاقي ان الطبقة استوت. طبعا حطي طبقة كويسة من السكر والقرفة، لان زي ما انتم ملاحظين اصلا الكيكة انا عاملة خليط الكيك بكوباية سكر واحدة، يعني السكر قليل فيها عشان انا عاملة حسابي ان الحشو فيه سكر. دلوقتي بعد ما حطيت طبقة كويسة كده من السكر والقرفة، هاجي اخد برضو نفس المقدار بتاع الخليط اللي انا حطيته تحت، هحطه دلوقتي هوزعه على خليط القرفة والسكر. زي ما احنا شايفين كده كنت بوزعه بالمعلقة، واحاول اني اظبطه عشان السكر والقرفة ما يختلطوش قوي بالكيكة العجين ده، لان انا عايزاه يبقى طبقة بينهم زي ما تكوني حاشية الكيكة من غير ما تقطعيها وتحشيها. ده شكلها بعد ما فردت طبقة الخليط التاني. تعالوا نشوف مع بعض. اديني اهو هحطها، انا مشغلة الشواية اللي فوق يا جماعة، حطيتها على الرف اللي تحت في الفرن، ما حطيتهاش على الرف اللي فوق عشان ما تبقاش قريبة من الشواية. كل الطبقات بعد كده هعتمد في تسويتها على الشواية، فلازم اخد بالي كويس جدا ان انا ابقى حاطة الكيكة بعيد عن الشواية مش قريبة منها. اخدت معايا بالظبط 4 دقايق وطلعتها، وعملت لها تيست الخلة كانت استوت. طبعا هفضل اعمل بالتبادل لما اخلص كل طبقات الكيك والحشو. ده شكلها بعد ما طلعت، بعد ما استوت. دلوقتي هعمل لها اختبار الخلة عشان اتأكد ان كل الطبقات استوت. لو جيتي عملتي اختبار الخلة ولقيتيها ان هي لسه مستوتش، طبعا هتطفي الشواية وتفتحي الفرن على درجة حرارة 180، وهتدخليها الفرن تاني لمدة 10 دقايق، وتكوني حريصة جدا وعينك عليها عشان خاطر ما تتحرقش. لو عايزة تغطي وشها من فوق فويل، او ان هو تحطي الاول ورق الزبدة وبعدين الفويل، يبقى افضل عشان خاطر تستوي من جوه من غير ما وشها يتحرق. بعد ما بتطلع بتعملي اختبار الخلة تاني وتتأكدي انها استوت. بعد كده بنسيبها تبرد وبعدين نقلبها. ده شكلها بعد ما اتقلبت. شايفين الطبقات شكلها حلو ازاي؟ كأنك قطعتيها وحشتيها بس من غير ما تقطعيها. دي مرة تانية عملتها في صينية مدورة وحطيت ورقة زبدة تحت، وكنت عاملاها على طبقات أقل، وعملت صوص كراميل وزوقتها، صبيت عليها صوص الكراميل وحطيت عليها بندق مجروش من الجناب، وزوقتها بفريرو روشيه. ده شكلها من جوه، دي الطبقات بتاعتها، والكيك طعمه تحفة جدا. أتمنى الفيديو النهاردة يكون عجبكم. لو عجبكم ياريت لايك وشير وسبسكرايب، ومستنية تعليقاتكم في الكومنت. أشوفكم الحلقة الجاية.